Okay so hi نورا، hi سام. لحظة، ليش هيك مغبشين؟ I don't know. I look so No, white. we're good. But your blush is blushing today. Yeah. Okay, so قلت لها نورا بدي اجرب اللافاش. ايه. Called لافاش. كان تيك توك ترند. كلها بتحكي عليه. Exactly، كانت ترند بتيك توك كلها، يلي هي هي وبنحطها بالدبس رمان. It smells good. It smells good. No? So after, what does it smell? Dates شوية، صح؟ ما بعرف. Licorice؟ عندك المقص؟ Yeah، خلينا عندي. Yeah. ميري، وين المقص؟ أنا قطعه هيك ولا هيك؟ شو بدك؟ نص وهيك هيك عملوا صوت. خلي ثلاثة. Yeah، خلي ثلاثة، إيه. ما بعرف. انا خلينا Let's just take this. ايه. Okay. Do you have like a board to cut on it? Okay. حلو حلو حلو. Satisfying. Okay، هي لسه عليها البلاستيك. Okay. So بدنا نشيل البلاستيك. Oh. الله. I like the way it looks. Wait, wait, wait. Except something. I ripped it. It's okay. It's okay. حلو حلو هيك، you put it here and you roll it. Yeah, okay. بس كيف؟ ممكن خصنا. Yeah. Ah, maybe it's a مجمدة؟ Yeah. Is it a liquid one? Yeah. Wait. Okay. شكله كثير حلو. رح نحط. انا بدي هذا الصغير. انت بدك الصغير؟ انت خذي هذا. Okay. كثير صارت. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Okay, roll it. لحظة، I'll take some of yours. Okay. Okay. Okay، بس انا I love دبس رمان، so I'm gonna like Yeah، حلو كثير. soak it اكثر. خليني I'm gonna نقص شوية منه، okay؟ هيك. Okay. Okay. هيك. Okay. هيك. هلا wait wait wait. بس خليني نسوي roll. اه yum. Okay، بس ما عندنا رمان. يعني لازم نحط مع رمان. Okay. Yeah، شوي شوي. Wait, يلا. Wait. بسم الله. It's nice. It's really nice. كثير طيبة. للناس شو اللي هذا فيها؟ غيث، تعال تعال غيث بسرعة. It's really good. خالد تعال. This can be a craving صراحة. شو هذا حبيبي؟ لا ما بدي اخبص. تعال تعال. شمعتي والله. تعال بلا غلاظة، تعال هون وقف هون. It والله has something. شمعتي. عض عضة كثير طيبة. عض. كلها؟ لا لا، عض عضة. Disgusting. لا لا ما راح اكل والله، ما باكل والله. ولا حلو ولا زاكي ولا زاكي. والله ما باكل، خلص غيث اكل بداية، والله ما باكل. كثير طيبة. حبيبي غيث، مبسوط غيث؟ ما شاء الله زوجتك شيف. طيب لازم هي تجربها. حامضة. كل كمان واحد. A little bit كل of كمان واحد. pomegranate, لا، something زوجتك fresh تقول would لك be كل really كمان واحد. perfect. Yeah، طب do you want to try it? No, I'm good. A little. هي خلص ما why? بدي ما بدي، انا ما بدي. Why? طلع علق انا لا. وينه المقص؟ هاي هدول؟ Ah, I put it here. It's because the food is just And I like that it's like wrapped like this. انا ونورا حبيناه كثير. احنا اكلنا اكل طبيعي زي العالم والناس. اكل طبيعي. What's not طبيعي about this? Is this so طبيعي? It's so nice طبيعي. والله it's so good. والله حلو. على صحاب الطعيم. It's like a little cringe craving يعني, you know? عرفتها هي اللي tomorrow كانت gonna be ترند faster. على تيك توك babe؟ هي هي. مين هي؟ عرفتها ولا لا؟ ولا بعرفها. طبعا. كذاب. والله مش هاي على تيك توك؟ اللي بحطوا رمان. ايه هي. Yeah. Was it crowded? كثير طيبة. It was so good. It was really like empty وهيك. It's really nice. And think يعني a little bit of رمان on it. Amazing. والله كثير زاكي. ما بدي. Why? Just try it. It's really good. I wouldn't tell you. I think there is plum inside it. صح؟ هي فواكه مجففة. الخوخ وشو كمان؟ تفاح. Yeah شكله هيك. هي guys. عم تحكي لي زلعومي. So good. Okay، نحن حنخلص هاي وبنرجع لكم.